مرحبا وأهلا وسهلا فيكم جميعا. راح أحكي لكم اليوم عن تجربتي في استرجاع حاسة الشم واللي فقدتها لمدة سنة تقريبا. كانت نتيجة لزكام شديد. في البداية لازم نشكر الله على النعم اللي أنعمها علينا. سبحان الله ما بنحس بالنعمة إلا لما نفقدها. فلا يخفى عليكم كم هي مهمة حاسة الشم زيها زي غيرها من بقية الحواس. أنا عانيت فترة طويلة منها، يعني الحاسة كانت عندي معدومة ومعطلة تماما. لجأت أكيد للطب، استعملت دواء لمدة 3 شهور متواصلة وللأسف ما في أي تحسن، إلى أن أشارت علي الوالدة حفظها الله باستعمال القفاء البري أو ما يعرف بقفاء الحمير أجلكم الله، أو يطلق عليه فقوس الحمار أو بلح جحا. النبات ما بينزرع، بيطلع يعني هيك من ربنا، بيشبه حبة الفقوس، يمكن هذا هو سبب التسمية، بس طبعا حجمه صغير بحجم حبة التمر، إله زغب. هاي الصورة اللي انتو شايفينها صورته. عند لمسها وهي ناضجة بتنفجر، لذلك ينبغي الحذر من وصولها إلى العينين. له استعمالات وفوائد عديدة وعلاج لبعض الأمراض، منها علاج اليرقان، الشقيقة، البواسير، الصرع، المفاصل، لفقدان حاسة الشم، وهو محور حديثنا لهذا اليوم، واللي راح أفيدكم فيه إن شاء الله بتجربتي الشخصية. وللأمانة أنا ما نزلت الفيديو إلا لما اتحسنت تماما واستفدت على الوصفة. تابعوني وشوفوا طريقة الاستعمال. شفاكم الله وعافاكم جميعا. هلأ هون طبعا زي ما انتم شايفينه أخضر، راح نغسله ونستعمله على طول، بس أنا حطيته بالفريزر لبينما يعني أبحث عن الموضوع أكثر، لأنه كنت لسه يعني متخوفة نوعا ما من استعماله، فأعطيت نفسي مجال إنه أبحث عنه في النت. طبعا وجدت إنه الناس مستفيدة عليه، وإنه لو استعملناه بحذر إن شاء الله ما في منه خوف. طبعا زي ما انتم شايفين بواسطة أصابعنا رح نضغط على الحبة شوي شوي ونعصرها بمصفاية ونتخلص من البذر. يفضل إن نكون لابسين كفوف وما يكون حوالينا أطفال، وإحنا بنعصر فيه يكون بعيد عن مستوى العينين. طبعا هو يعني لو انتم بحثتوا أكيد حتشوفوا مضاره وسوء استعماله، أكيد كل شيء له حسنات وسيئات، لكن الواجب إنه الواحد يعرف كيف يستعمل أي عشبة. هون بعد ما صفيتها بجيب أنا علبة قطرة عين فاضية، بغسلها وبحط فيها المزيج، ورح نقطر في كل فتحة أنف قطرة واحدة فقط، بس قطرة واحدة فقط. طبعا الأعراض اللي رح يعني تصير معنا مجرد ما إحنا استعملنا العشبة، رح نبلش نعاطس أولها. طبعا شوي شوي رح يصير الله يعزكم يعني سيلان من الأنف، سيلان شديد شديد شديد. طبعا أكيد رح يعتمد على مدى الالتهاب الموجود بالجيوب. لونه أصفر، يعني زي يعني مبين معاكم إنه في التهاب. إن شاء الله تكونوا فهمتوا علي. طبعا ما تخافوا، ممكن كمان تحسوا إنه اللوز عندكم نزلت، برضو هذا إشي طبيعي. راح تستمر الأعراض هاي تقريبا يعني من 2 ل3 أيام ل4 أيام، إشي طبيعي وعادي، لا تخافوا. يعني أنا خفت صحيح بالأول، بس حكيت لكم مع البحث طمنت شوي، فاستعملتها 4 أيام ويعني ما حسيت بتحسن صراحة. فالمفروض إني أعيدها بعد أسبوع.
لكن يعني أولادي أنا ما خلوني صراحة، خافوا علي وكان على وجه عيد، فحكيت لهم خلص أنا رح أرد عليكم وأجربها إن شاء الله بعد العيد مرة تانية. فأنا أصريت إني لازم أكمل الوصفة وأستعملها لحتى أشوف نتيجة. فاستعملتها يعني بعد شهرين، هو المفروض يعني بعد أسبوع، بس أنا يعني لظروف استعملتها بعد شهرين. نعتبر إنه هاي أول مرة أنا استعملتها بعد الشهرين. زي ما حكيت لكم، نقطة واحدة فقط في كل فتحة أنف. نفس الأعراض صارت معي بس على أخف. برضو يعني حسيت تحسن طفيف جدا جدا يعني لا يذكر. فعدتها بعد أسبوع، وكمان مرة بعد أسبوع، وكمان مرة بعد أسبوع، يعني 3 مرات عدتها. الحمد لله بعد المرة الأخيرة رجعت لي حاسة الشم يعني زي أول، الحمد لله رب العالمين. فيعني أنا بالنسبة لي شخصيا أنا بحب أجرب وبحب أستعمل الطب البديل وبثق فيه وبآمن فيه. فبناء عليها أنا نزلت لكم الفيديو. فأنتوا إذا بتحبوا وما عندكم أي مشكلة تستعملوها، طبعا استعملوها على مسؤوليتكم الشخصية، لكن أنا حبيت يعني أفيد اللي بيعانوا من هالمشكلة وما شافوا أي نتيجة من استعمال الأدوية العادية. وبرضه بأكد عليكم إنه أفضل اعملوا بحث عن أي وصفة أو أي عشبة أنتوا حابين تستعملوها، واستعملوها يعني بالدقة زي ما هي موجودة، وإن شاء الله ربنا يشافينا ويشافيكم وعافينا وعافيكم. أي سؤال أنا بالخدمة، وأهلا وسهلا فيكم جميعا.